من اجواء المعيشة باسطنبول. قد ايه عم بتعانوا بالتامين، انه تعملوا تامين لشركتكم، ليختكم، لعائلتكم؟ لا لا لا، الاستاذ جميل هو لا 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 كله، هو التامين كله. هيدا الانسان الامان يلي بس تتواصلوا معه حيعطيكم التامين الصح من قلبه. بتعرفوا اني ما بعرفكم الا على هيك اشخاص. ان شاء الله ما بنقصر. شكرا لثقتك استاذ بلال. الحقيقة اكثر الحواجز اللي بيعاني منها الاشخاص العرب او الاجانب المقيمين بتركيا هو وصولهم لتامين صحيح بشروط دقيقة وبسعر جيد طبعا. نحن هي المشكلة حالينا من زمان، عمر الشركة من 2016، وخبرتنا التامينيه الممتدة لعدة سنوات برا تركيا حاطينهم بالسوق التركي، وان شاء الله ما عم نقصر مع حدا نهائيا. بسم الله عليك، ما شاء الله. تعال نقلب الادوار. لا لا هذا هلا حنشرب فنجان قهوة هلا عنده الاستاذ جميل. يلا حول تفضل. من الاخر رح احط لكم رقم تليفونه بتتواصلوا معه، كل شيء خاصة بالتامين. طرف بلال بأمنكم، مأمنين مأمنين. ما تعتلوا معقولتك. Owners الاستاذ عبد الهادي والاستاذ اياد كمان. Görüşürüz، شكرا شكرا. حتى شوكليت عندهم تكافل sigorta. صحتين. يلا قولوا بلال مش عم يفيدنا. اوه.